لو ركزت شوية في حياتك حتى لو كان حبة صغيرين قد كده، هتلاقي نفسك انك عمرك ما كنت جاهز تتحط في اي حاجة ممكن تحصل لك، وتقول انا ازاي قدرت اعمل كده، ازاي قدرت اتحمل واكمل. دي بقى قدرة ربنا سبحانه وتعالى عطاها لك وقواك. عشان كده ما تستبعدش ابدا اي حلم انت بتحلم بيه او اي هدف انت نفسك فيه، اتمسك بيه كويس جدا واشتغل على نفسك وطور من نفسك وتوكل. طبعا ده بعد توكلك على ربنا سبحانه وتعالى هتلاقي فرص كتير جدا اتفتحت لك من ربنا، لو كان المجال ده خير ليك او اتفتح لك المجال اللي انت هتكون متفوق فيه واللي مناسب علشانك انت. بس انت اصبر، اصبر ثم اصبر، لان زي ما احنا دايما ما بنقول ان الصبر ده مفتاح الفرج. اتحمل اي حاجة ممكن اي موقف انت ممكن اتحطيت فيه هتقدر ان انت تكمل، ولو في اي حاجة مضايقاك هتروح مع الوقت. بس انت بقى اضحك واتبسط كده واسعد نفسك وسيبها على الله. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. كانت معاكم بسمة فتحي، اخصائية تخاطب وتعديل سلوك وتنمية مهارات. اسيبكم في رعاية الله.